بتسبب الكحة الشديدة أضرار على الصدر والرئة والزور أيضا، وبتزداد الكحة خلال فصل الشتاء، وهي أولى أعراض الإصابة بنزلات البرد والالتهابات الرئوية والربو، وهي مصدر إزعاج وقلق للأهل خاصة حينما تصيب الأطفال. فيحاول الآباء والأمهات أن يبحثوا عن طرق مضمونة من أجل علاج الكحة الشديدة مع البلغم، خوفا على أطفالهم من أي آثار جانبية بتؤدي إليها العقاقير التي تقدم دون وصفة طبية. في الفيديو ده من الأجزخانة هنتكلم عن كل شيء يخص الكحة ببلغم، أسبابها وطرق علاج الكحة الشديدة مع البلغم طبيا، وطرق علاجها في المنزل دون تكاليف، وطرق الوقاية من الإصابة منها. السعال أو الكحة هي وسيلة الجسم لإزالة وإخراج الأجسام الغريبة أو المخاط من الرئتين والشعب الهوائية. طب السؤال، كيف يحدث السعال؟ كيف تحدث الكحة؟ تقوم اللاقطات الحسية الموجودة في مجاري التنفس بإرسال محفز لجذع الدماغ عند الشعور بوجود جسم غريب أو وجود التهاب، وهذا يؤدي إلى ردة فعل تعمل على تفعيل عضلات التنفس والحجاب الحاجز بطريقة منسقة من أجل نقل الهواء بشكل سريع وقوي إلى مجاري التنفس كردة فعل على المحفز الذي أرسلته اللاقطات. وزي ما قلنا، بيتم تعريف السعال بأنه سعال مصحوب بالبلغم عندما تكون هناك إفرازات تخرج عند السعال. تكون هذه الإفرازات بشكل عام عبارة عن مخاط بيتم إنتاجه في الشعب الهوائية من أجل حمايتها وتنظيفها من الملوثات والأجسام الغريبة الصغيرة. وكما هو معروف فإن السعال المنتج أي السعال المصحوب بالإفرازات المتنوعة قد يحتوي على مواد مختلفة مثل الدم أو المخاط أو الصديد، كما أن لون هذه الإفرازات من الممكن أن يكون أخضر أو أصفر أو أبيض أو وردي أو أحمر داكن. أهم أسباب السعال أو الكحة ببلغم، كما ذكرنا فإن السعال مع البلغم يكون مصحوبا بإفراز مواد لعابية تسمى بلغم أو مخاط. مصدر هذا اللعاب يكون إما في الرئتين أي في القصيبات الموجودة داخل الرئتين أو خارجهما، أو من مصدر علوي أكثر مثل الأنف أو الجيوب الأنفية. في هذه الحالة ينتقل اللعاب إلى الشعب الهوائية بسبب تأثير قوة الجاذبية عبر الجزء الخلفي من الحلق. من أبرز أسباب السعال مع بلغم ما يأتي: مرض فيروسي. من الشائع جدا أن يصاحب السعال مع البلغم الأمراض الفيروسية مثل نزلات البرد أو الإنفلونزا، وفي هذه الحالات يحدث السعال عادة بسبب تصريف المخاط من مصدر علوي عبر الجزء الخلفي من الحلق. رقم 2، التقاط العدوى. فمن الممكن أن تؤدي عدوى الرئتين أو المجاري التنفسية المتصلة بالرئتين إلى السعال مع البلغم. ومن الأمراض التي نتحدث عنها في مثل هذه الحالة الالتهاب الرئوي، التهاب الشعب الهوائية، التهاب الجيوب الأنفية، مرض السل. رقم 3، أمراض الرئة المزمنة. يكون السعال مع البلغم مرافقا لأمراض الرئة المزمنة الخطيرة عادة مثل مرض الانسداد الرئوي المزمن، حيث يكون السعال المصحوب بالبلغم أحد أعراض تفاقم المرض الذي أصاب المجاري التنفسية. رقم 4، الارتداد المعدي المرئي. من الممكن أن تتسبب أحماض المعدة المرتدة عبر العضلة العاصرة العلوية في المريء إلى حصول السعال، وغالبا يحصل هذا السعال في ساعات الليل بسبب قوة الجاذبية. رقم 5، تصريف المخاط عبر الجزء الخلفي من الحلق، وهو الأمر الذي يسبب الرغبة بتنظيف أو حك الحلق، وهذه إحدى الحالات الشائعة والواسعة الانتشار. رقم 6، التدخين. تسبب الأضرار التي تلحق بالمجاري التنفسية والرئتين بسبب التدخين السعال المزمن والمليء بالمخاط. مضاعفات السعال مع البلغم. في حالة عدم علاج الكحة الشديدة مع البلغم فقد يحدث مضاعفات تصل إلى حد الخطيرة مثل ألم في الصدر والبطن، عدم القدرة على التحكم بالبول، سلس البول خلال السعال، الإرهاق، الإغماء والفقدان المؤقت للوعي، وذلك بسبب انخفاض العائد الوريدي من الدم إلى القلب نتيجة لارتفاع الضغط الإيجابي في الصدر، كسور في الأضلاع حتى لدى الأشخاص الأصحاء بسبب السعال. تشخيص السعال مع البلغم. إن السعال هو عرض مرضي بحد ذاته وليس مرضا، وعلى الطبيب إجراء فحص جسدي شامل من أجل التعرف على الأعراض الأخرى التي من شأنها أن تساعدنا على تشخيص أسباب السعال. ومن أهم الفحوصات التي من الممكن أن تساعدنا في تشخيص وتحديد أسباب السعال في مثل هذه الحالات هي
واحد، فحص إشباع الدم بالأكسجين، يتم ذلك بواسطة جهاز قياس كهربائي بيتم وضعه على أحد أصابع اليد. رقم 2، فحص أداء الرئتين والقدرة القصوى على النفخ أو ما يسمى قياس التنفس، الذي يساعد في عملية تشخيص بعض الحالات المرضية كالربو أو أمراض الرئة المختلفة. رقم 3، الفحوصات التصويرية التي من الممكن أن تساعد في تشخيص وتحديد أسباب السعال، وهي فحوصات التصوير بالأشعة السينية للصدر، حيث يتم إجراء هذا الفحص عندما تكون هناك دلائل على الإصابة بالمرض خلال الفحص الجسدي وفحص الإنصات للرئتين. كما قد يتم التصوير المقطعي المحوسب للجيوب الأنفية في الجمجمة للتأكد من إصابتها. رقم 4، مسحة الحلق للكشف عن بكتيريا الشهوق. رقم 5، فحوصات أخرى من أجل الكشف عن السعال من مصدر علوي، يتم إجراء فحص التنقيط الأنفي الخلفي وفحص أداء الرئة، وحتى اختبار الحموضة بالمريء لاكتشاف الارتجاع المعدي المريئي. علاج السعال مع البلغم طبيا. تختلف العلاجات باختلاف طبيعة السعال على النحو التالي. 1، علاج السعال الحاد. يجب علاج المرض المسبب للسعال ومعالجة ردة فعل السعال والعوامل المختلفة اللي بتزيد من حدة السعال من خلال العقاقير المضادة للفيروسات لعلاج العدوى الفيروسية والتي نادرا ما تعطي نتيجة، المضادات الحيوية لعلاج العدوى البكتيرية، دواء مستقبل البيتا يمكن إعطاء المريض الذي يعاني من التهاب القصبات هذا الدواء للتخفيف من حدة السعال، علاج التنقيط الحلقي الخلفي بواسطة عقاقير مضادة للهستامين أو الاسترويدات أو مضادات الاحتقان في الأوعية الدموية، علاج الارتجاع المريئي ويتم بواسطة عقاقير تخفض إنتاج حمض المعدة. رقم 2، علاج ردة فعل السعال، بيتم ذلك من خلال تناول العقاقير والأدوية اللي بتأثر في جذع الدماغ ورفع الحد الأدنى المطلوب لتحفيز السعال، وبالطبع بيكون ذلك بعد استشارة الطبيب. رقم 3، السعال المزمن، بيتم العلاج على النحو التالي: علاج الشهوق بواسطة المضادات الحيوية للحد من العدوى، علاج السعال المزمن الذي لا مصدر معروف له بتكون بواسطة استنشاق مخدر موضعي وسلفات المورفين، الوقاية من السعال مع البلغم. تتمحور عملية الوقاية من السعال حول محاولة الوقاية من مسبباته، ومن أهم هذه الطرق الحفاظ على النظافة الذاتية خلال الشتاء من أجل تقليل احتمالات الإصابة بالأمراض الفيروسية والبكتيريا، الامتناع عن التدخين سواء كان بشكل مباشر أو التدخين السلبي للوقاية من الملوثات البيئية، الحفاظ على نظام غذائي صحي لتقوية جهاز المناعة. علاج الكحة الشديدة مع البلغم في المنزل. تستطيع الأم التقليل من حدة الكحة الشديدة مع البلغم اللي بتصيب ابنها أو تصيبها من خلال بعض النصائح المنزلية، مثل استخدام مرطب هواء للابتعاد عن الهواء الجاف خصوصا خلال فترة الليل حين يجف حلق الطفل أو المصاب بشكل عام، مما يؤدي للإصابة بالالتهابات المؤدية لإثارة الكحة والبلغم. حمام البخار بيساعد على علاج الكحة لأنه بيزيل المخاط اللي بيكون البلغم وبيفتته، وبذلك بيتخلص المصاب من الكحة الشديدة فقط لو استمر في حمام البخار 5 دقائق، ويستطيع المصاب أن يكرر هذه العملية إذا احتاج ذلك. تناول كمية كبيرة من الماء بمعدل لترين في اليوم، لأن الماء بيحافظ على بلل الحلق وبالتالي بيخفف من حدة الكحة وبيخلص الحلق من البلغم المتكون. تناول كمية كبيرة من المشروبات اللي بتحتوي على فيتامين سي مثل عصير البرتقال، لأن فيتامين سي بيعزز جهاز المناعة وبيقي الإنسان من الإصابة بعدوى فيروسية. يمكن للمصاب أن يتناول كوبين عصير في اليوم. الحرص على ترطيب الهواء الموجود في المنزل وعدم الإفراط في استخدام أجهزة التكييف والابتعاد عن مسببات الحساسية مثل الغبار والأتربة. ودلوقتي هنتكلم عن طرق علاج السعال والكحة في المنزل. الزعتر بيساعد الزعتر في علاج السعال والتهابات المجاري التنفسية العليا والشعب الهوائية، وذلك لاحتوائها على مركبات تقمع السعال وتساعد في إرخاء عضلات الحنجرة وتقليل الالتهاب والصداع. الكتان والعسل والليمون. غلي حبوب الكتان وتناولها سيساعد في تهدئة الشعب الهوائية والتقليل من السعال. بإمكانك إضافة العسل والليمون بسبب تمتعهم بخصائص مضادة تعمل على التخفيف من الالتهابات. الحليب يعد من العلاجات المنزلية اللي بتساعدك في علاج السعال، لذلك قم بخلط بعضا من العسل مع الحليب قبل تناوله. طرق الوقاية من الإصابة بالكحة الشديدة مع البلغم.
يستطيع الشخص المعرض بشكل كبير للإصابة بالكحة الشديدة مع البلغم أن يقي نفسه منها إذا اتبع النقاط الآتية: الابتعاد عن التدخين سواء كان مباشرا أو بشكل سلبي، تجنب الملوثات البيئية، الحفاظ على نظام غذائي صحي بيقوي جهاز المناعة، استنشاق البخار. وحتى يتم علاج الكحة الشديدة مع البلغم ينصح الأطباء بضرورة الابتعاد عن التدخين وتناول السوائل والمياه بمقدار 10 أكواب يوميا كحد أقصى للحفاظ على رطوبة الجسم، إضافة إلى أن هذه السوائل بتحمي الحلق من الإصابة بالجفاف، كما يعزز جهاز الجسم المناعي مما يؤدي لمكافحة الإصابة بأي عدوى. كما يجب التوجه للطبيب من أجل تحديد علاج الكحة الشديدة مع البلغم حسب الحالة. وفي النهاية يا رب يكون الفيديو مفيد ليكم ويكون قدم إضافة. لو عندك أي استفسار اكتبه في الكومنتات تحت وأنا هرد عليكم على طول. ما تنسوش الاشتراك في القناة ونشوفكم دايما على خير.